السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم أحبائي أينما كنتم. مرحبا بكم في هذا الفيديو الذي لن يحبه فني الكهرباء يركب آلات الغسيل والثلاجات. اليوم إن شاء الله سنتعلم كيفية تركيب آلة الغسيل من الألف إلى الياء دون أن تحتاج أي تقني يقوم بتركيبها، فقط بنفسك وباتباع هذه الخطوات. إذن في الأول كما يجب اعتماد أو ستحتاج مفك براغي. أنا أستعمل كلي أمونيت، يعني يمكن تغييره حسب قياس البراغي، أو يمكنك استعمال مفتاح رقم 8 من أجل فك البراغي الأربع التي توجد في الخلف، لأن هذه البراغي وظيفتها هي حماية آلة الغسيل أثناء التنقل. إذا سنقوم بفكها بالأربعة أو بفك البراغي الأربعة، ثم بعد ذلك ما عليك إلا سنقوم بقياس أو تركيب أنابيب بارتفاع 85 إلى 100 سنتيمتر من أجل تركيب أنبوب التفريغ الخاص بآلة الغسيل، وذلك أيضا سنقوم بتركيب يعني صنبور خاص بآلة الغسيل كما تشاهدون في الفيديو. سنحتاج إلى الفلاس من أجل منع التسريب أو تسريب الماء. أيضا ستحتاج فقط يعني مفتاح كلي أمونيت. وهنا سنقوم بتركيب يعني أنابيب حتى تكون مرتفعة حسب القياس الذي ذكرناه سابقا. سنحتاج إلى كود ذو زاوية قائمة، يعني كتسمى كود من أجل، وأيضا سنحتاج إلى ريدكتور. في هذه الحالة أنا ريدكتور من 10 إلى 4 سنتيمتر. الريدكتور فهو يقاس بالقطر، قطر القرص، من أجل تركيبها كما شاهدتم في الشكل. إذا سنحتاج أنبوب. أنا قمت بوضعها على ارتفاع 100 سنتيمتر، لأنه يوجد هناك. سأقوم بوضع آلة الغسيل على الطاولة، يجب مراعاة طولها. إذا سنقوم بحك يعني حواف أنابيب من أجل تركيبها بشكل جيد، ثم وضع الغراء المستعمل هنا فهو فلومبو، هو رخيص، يعني فقط ثمنه 7 دراهم لا أكثر. يجب وضع الغراء داخل وخارج الأنبوب، يعني ما يسمى بالمال والفمال، حتى تقوم بتثبيتها بشكل جيد، والانتظار من دقيقة إلى دقيقتين. هذا فهو مكتوب يعني في علبة الغراء، وهو معروف أيضا أثناء في غراء فلومبو. إذا لا تنسى الانتظار يعني من دقيقة إلى دقيقتين. يعني يجب تجنب يعني تركيب الغراء ومباشرة تركيب الأنابيب. كما تلاحظون سنقوم بتركيبها على هذا الشكل، تركيب قطع، أو يمكنك تقطيع القطع حسب المكان الذي ستضع فيه أنت هذه آلة الغسيل، وحسب يعني الأنبوب الذي يكون موضوع مسبقا في الانستالاسيون الخاصة بالماء. إذا يجب تثبيتها جيدا حتى لا يكون هناك أي تسرب في المنزل. أنا فقط أتأكد يعني من عدم وجود تسرب الماء. إذا في الأخير يعني انتهينا من وضع الأنبوب الذي سنقوم به بوضع أنبوب الخاص بآلة الغسيل الخاص بتفريغ، ثم بعد ذلك نقوم بسحب أو بوضع أنبوب الذي يقوم بسحب الماء من الصنبور. إذن الرأس الأول نقوم بتركيبه بآلة الغسيل. يجب مراعاة يعني واحد الجلدة الله عليهم كتكون تما، يجب مراعاتها والتأكد من وجودها. إذا فقط يعني يمكنك تثبيتها بيديك، لا داعي لمفك أو لأي مفتاح.
ثم الرأس الثاني نقوم بوضعه في الصنبور الذي وضعناه مسبقا، ونضع نضع المفتاح أو المقبس، ثم أنبوب التفريغ، ونقوم بتشغيل آلة الغسيل حسب الوضعية التي ترغبون فيها. يعني هناك توجد عدة وضعيات، وأنا أنصحك بقراءة الصفحات الأولى من الكتيب الذي يكون مع آلة الغسيل، حيث يعني يختلف. هناك يعني وضع يومي وهو الذي أنصح به، يكون حسب الوقت 60 دقيقة. ويعني إذا كان هناك يعني قوط، إذا كان هناك ملابس يعني خفيفة، وأيضا يمكنك التحكم في درجة الحرارة وغيرها. إذا هذا ما يمكن قوله حول هذا الفيديو. ولا تنسوا يعني وضع أي سؤال في تعليق إذا كان هناك، ومرحبا بكم، وأدعوكم إلى الفيديو آخر بإذن الله.